واش نفهمني. C'est tout. ليا ولجميع النساء المغربيات اللي كيتعرضوا للظلم، كيتعرضوا لنكران الجميل. أصعب حاجة هو شي واحد ينكر ليك الجميل، كيفاش طلع ودار الفلوس على ظهرك ويلوحك، يقولك عمرك ما دخلتي نص لتر د الحليب، وعندي les preuves de tout. C'est ça le truc. ما مشيتش بتاع حراميات، مشيتش مع بتاع حراميات. كون مشيت حراميات كون راه دايرة النص في سميتي دابا انا. ما درتش بحساب هاد النهار. والقانون عندنا خصو يتبدل، خصو يتبدل، خصو يتبدل. خاص اغتصاب المكتسبة خلال الزواج تكون تلقائية. مادة 49 تفعل تلقائيا، درت سواء درتو ما درتوش ديك الوثيقة في الزواج. ولاو بحال الميريكان، بحال فرنسا، بحال كندا، كلشي عندنا مشكل ديال الفلوس après الطلاق.